شويه وانت بعد كم طعم ها. الله يساعدك جود، الله يساعدك اخوي. قاعد بخيتك ابو عايد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا وليدي اليوم حلقتنا ويا جواد على الابيض ولا شوش. شلونك جواد قلبي؟ يا مرحبا يا مية هلا. شرفتنا جواد قلبي. ازيدك شرف. عاشت ايدك. اليوم صور كواليس جواد، مو يوتيوبر، هم تحشيش هو يجيبها. كل الهلا فيك. صور اللي تبيه. عطواني. يلا جواد شيك بس مو مي ضيم بارد. دروك الجهاز بعلي ثلج. شنو شعورك جواد؟ ثلج. لا والله بس طينك كيف بيوجع؟ شوف خبط شوف طينك. اذان الماي. المي يأذي. تعال طينك. القصبة وين؟ 11 متر. لا صقر. والله وين جواد؟ جواد وراي. تعال تاخذ تعال. شنو مو قصبة عيصك ما ترين. شنو؟ نايم قاعد. اول مرة بحياتي طفيت بكان. لا والله. العباس. جلسة تدلون وين نرجع؟ اخوي ما ادري ما ننتهي نظل هنا. لا صقر. مو هور ضيم وعلي. هذا الهور يسمونه هور شباي. ضيم يا شبايش هذه. شبه هيك هنا بس الله انها جواد. بس الله انها. لا ان الله وهذا البردي. علي ها حسون. ملينا عم صارنا ساكنين بشمال القصبة. شنو؟ لا والله. ساكنك هو. ايه يا اخوي ملينا والبسط ستان. الطير صار فيه وعلي. طيب الشباب تعبوا من مشي ساعة كاملة وقصب وهور وطلعوا خطير. يا الله. مو الله يساعدك جود، الله يساعدك اخوي. قاعد بخيتك. مو قسمه. هسه هذا دقيقة وين راح هسه رضا؟ ما ادري. ربي يومه. خطير. انا ورطه قشره. اي والله. وهذا من وين راح ما ادري. كلا خنزير ضبع غطه. بطفر السمكه من جوا حتى التليفون راد يطيح من ايدي. شنو التعب وهذا اللي مشيته؟ لا ماكو تعب ان شاء الله. ان شاء الله. على المقام مضبوط. هاي صار فوق الساعة نمشي بهالهور هاي القصب. داعيك شابع ضيم. ان شاء الله. هسه نروح الابياض والافراح. شوف لو شي يجي حتى ارتاح حتى اصور كل شيء بعد. شو الابياض جواد؟ والله حلوات. هاي مال البراهين ما ليش جواد. هذا ما ليش ابيض. مال غيوب. بس والله حلوات. شنو شعورك جواد؟ لا نعمه بخير. يا خير. الله يسلمك. شويه وانت بعد كم طعم تبي القصب. ها؟ والله طبيت 3 دقيقة ورجعت 4 ساعات نفس القصبة. هذه كم؟ هذا نفس السؤال. ولا ابيض. عارف ان الموسم من يوم جا عندي ومن يوم الكبر اصلا من يوم قطع عندي. ايه. شوف. هاي. صور. رضاك. شوف راسك دين. لا. شوف ولا طقت القصبة برجلك، غيرت له. غيرت لك والله. وهنا انتهت حلقتنا. هاي المغامرة والتعب والضيم. جينا والجو حار. جواد من العراق المغامر راح العين الغربية واحنا جايين على الشرقي. وهذا اخوي يسبح. جوز والله هذا الجو حار. موتني ضيم مو خالص. وهنا انتهت حلقتنا ونجيكم حلقات قادمة ان شاء الله.